عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. اليوم جيناكم فيديو خطير وخطير خوتي. اليوم رانا في البيت الوضوء الخلفي لمسجد الرحمة. حاجة الخطيرة اللي نتكلموا فيها، جينا نتكلموا على هادو الحقن. كاين ناس خوتنا راهم يجوا يديرونا الحقن هنا بالمخدرات، راهم يضربوا تشوتنا هنا خوتي. فيديو يعجز اللسان عن التعبير. شاهد أحد أبناء حي باجراح بالجزائر العاصمة يناشدون الإخوة الكرام والآباء الأفاضل أن يلنوا بيد إخوانهم المتعاطين لهذه السموم من أمام مسجد الرحمة خلف بيت الوضوء، ويمدونهم يد العون والمساعدة للخروج من هذا النفق المظلم. وهكذا تنجو السفينة كلها وركابها، خاصة أبناؤنا باعتبارهم جيل المستقبل. تابع الفيديو. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. اليوم جيناكم فيديو خطير وخطير خوتي. اليوم رانا في البيت الوضوء الخلفي لمسجد الرحمة. مسجد الرحمة هدايا جاي في بومعزة بلدية باش جراح، وأمام المنتزه اللي يلعبوا فيه الأطفال. المفيد خوتي، الحاجة اللي جيناكم عليها اليوم، هذه البلاصة كي يكون هنا الغاشي، البيت الوضوء تاعنا ممتلئ هنا، الناس جات تتوضا خوتي. هكا خوتي، الحاجة الخطيرة اللي نتكلموا فيها، جينا نتكلموا على هادو الحقن. كاين ناس خوتنا راهم يجوا يديرونا الحقن هنا بالمخدرات، راهم يضربوا تشوتنا هنا خوتي. الامر خطير هذا خوتي. شوف يا خوتي، ها حقن بالدم كما راكم تشوفوها، وكاين بزاف، ها كاين بزاف، لقينا كاش 30 ولا 40 حبه هم مرميين كاع لداخل. هادو اللي بانونا، شوفوا خوتي راهم بالدم. كما نقولوا حنايا، هذا فيديو توعوي وتحسيسي خوتي لكل اباء والاطفال تاعنا. اي طفل يجي يلعب لهنايا، يقدر وليدك دقيقه برك، وليدك يجي يلعب لهنايا، يقدر يرفد هذه الابره يديرها ولا كش ما يصرالو، بالك يحبس قلبه بالك. يعني هذا امر خطير لنا عايشينه، والامر هذا راهو شاع وانتشر في الحي تاعنا بزاف بزاف. الامر هذا راهو انتشر، واخونا عماد يزيد يتكلم ويقول لك كلمه. السلام عليكم. سلام. لا، يقول لك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من راى منكم منكرا فليغيره بيده، فان لم يستطع فبلسانه، فان لم يستطع فبقلبه، وهذا اضعف الايمان. لا، هذا الشيء اللي ان شاء الله نشوفوه فيه لهنايا، هذا راهو خطر على جميع واحد صغار، surtout beaucoup plus دراري صغار هنا يلعبوا في المنتزه. حنا نناشدوا ان شاء الله جميع واحد عنده ضمير ويقدر يغير حاجه يغيرها. انت معليش شفت هذوما خويا، شوف هذوما هم فارغين لهنايا، رانا رميناهم. بزاف بزاف. ها، شوف. بزاف بزاف. les cachets تاعهم. بزاف. تاع بزاف. واسمهم. تاع الحقن. كاشيات. هادو اللي قدرنا نلقاوهم، ومازال كاينين منا في الطريق. كاين جو طالعين. شوفوا خاوتي، كاين بزاف، كاين بزاف، ماشي شويه. دوك نزيدو نوريكم خاوتي باش تشوفوا الحاله اللي انا واصلين فيها. هاي لك خاوتي. هنايا رانا لحقنا جهه المصلى، شوف. هنايا امام المسجد خاوتي كيما راكم تشوفوا ها. نزيد ندير لك الضوء باش تشوف مليح، شوف. هذا شوف. هذا واحد هنا، هاي ليك. زيد لنا لهنايا، شوف هاي لك، هام ليك. شوف يا سبحان الله، شوف بالدم. هذه direct. راهي في طريق تاع الجامع، هذا يا مصلى الجامع تاعنا. قدام المسجد تاعنا، ها شوفوا خاوتي. هام لك الدروج اللي شكك، ها. حقن direct خاوتي، ها يعني تشوتنا هذه دايره حاله خاوتنا. ننصح الاباء يوعيوا ولادهم. شوفوا خاوتي، ها هذا ربي فيديو إن شاء الله. تحسيسي ان شاء الله خاوتي. بربي ان شاء الله، ربي ان شاء الله يهدينا جميعا. قدام المسجد تاعنا، مسجد الرحمه. الله شيخ فهد، قلنا كلمه ربي يحفظك. السلام عليكم. سلام شيخ. والله يعجز اللسان عن الكلام. بعد ما كانت هذه الأحياء أشرف الأحياء خلقا ومنزلة، اليوم يعني والله بغياب الرجال، شوف كيفاش ولاو، واش صاير فينا. أنا المهم الإخوة الكرام، كل الإخوة تاع الحي، ان شاء الله. نناشدهم يعني باش نوقفوا وقفة راجل واحد إن شاء الله ونحبسوا هذا الأمر هذا. même وقفوهم إنهم مسؤولون. يعني أي إنسان تشوفه نصحوه. بالنصيحة. بالنصيحة. نجبدوه. شحال واحد جبدتو عاودوا لا. علاش يعني حتى تفرقنا حنايا ولينا دوك ما قدروا. هادو ولادنا ما يروحوا في الطريق كما يقولوا اللي ماشي مليحه، الانسان يجبدهم. المسؤولين اللي في النظام، ولا سواء في الدوله او لا، ولا في الائمه ولا، فاهم، لازم يعني نوقفوا وقفه تاع راجل واحد ونحبسوا هذا الامر، لانه اي طفل يوغز صاحبه برك. او تنتقل العدوى هذه والامراض. صحات. يعني الله ربي يهديهم ان شاء الله، وان شاء الله نكونوا سبب ان شاء الله كاع في الاجتماع هذا ان شاء الله باش نحبسوهم ان شاء الله. ان شاء الله يا اخو، ان شاء الله نحبسوهم كما كل واحد كل دلوا على الخير كفاعله والساكت عن الحق شيطان اخرس. كل واحد ينصح وليده، كل واحد ينصح خوه، كل واحد.